खुतबा पढ़ रहे हैं। नहमदुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिलहु फला हादिय लहु ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله وهو حبيب الرحمن صلى الله تعالى عليه وآله وسلم وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى كل ملائكتك المقربين وعلى عبادك الصالحين صلاة ما تحب وترضى يا رحمن صلاة ما تحب وترضى يا رحمن أما بعد فيا أيها الثقلان من الإنس والجان قد مضى أكثر شهر رمضان وما بقي منه إلا قليل الزمان شهر الرحمة والغفران فالوداع لشهر رمضان شهر تفتح فيه أبواب الجنان وتغلق فيه أبواب النيران الوداع لشهر رمضان شهر أوله رحمة وأوسطه مغفرة وأوسطه مغفرة وآخره عتق من النيران الوداع لشهر رمضان شهر من صام فيه إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من العصيان الوداع لشهر رمضان شهر للصائم فيه فرحتان فرحة عند فطره وفرحة عند لقاء الرحمن الوداع لشهر رمضان شهر فيه ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر وأفضل أجزاء الزمان من قام فيها إيمانا واحتسابا فاز بالروح والريحان الفراق لشهر رمضان شهر التسابيح والتراويح وتلاوة القرآن الوداع لشهر رمضان
شهر أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. والوداع لشهر رمضان. وسابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون. لأنه من يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. فيا أيها الإخوان والخلان توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. إن أحسن الكلام وأبلغ النظام كلام الله الملك العلام قوله حق وكلامه صدق. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان. ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إنه تعالى جواد كريم ملك بر الرؤوف الرحيم.
وهو قديم الإحسان بسم الله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وبارك وسلم أبدا لا سيما على أولهم بالتصديق أمير المؤمنين أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وعلى أفضل الأصحاب أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وعلى أسد الله الغالب أمير المؤمنين علي بن أبي طالب كرم الله تعالى وجهه الكريم وعلى ابنيه الكريمين السعيدين الشهيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما وعلى أمهما سيدة النساء البتول الزهراء صلوات الله تعالى وسلامه على أبيها الكريم وعليها وعلى بعدها وابنيها وعلى عميه الشريفين المطهرين من الأدناس الحمزة والعباس رضي الله تعالى عنهما وعلى سائر فرق الأنصار والمهاجرة وعلينا معهم عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأجل وأعز وأتم وأهم وأعظم وأكبر